سلام البنات وصحة رمضانكم. درت لكم اليوم كورنيات بخبز التورتيلا، خطير في البنة وساهل ماهل، يوجد بالخف. هذه من اروع المملحات الرمضانية، وديروه غير بربع تاع دجاج. نحتاج هنا خبز تورتيلا، انا شريته واجد ما خدمتهش، قسمته على 4 ولفيته كورنيات بهذه الطريقة، ساهل بالبزاف، وغلقته ببياض البيضة، والحشوه غير بنص صدر دجاج ولا ربع. تبلتها بهذه التتبيله، درت مغرف صغيرة موطارد وفلفله حمراء حلوة، وزدت كيري نتاع كباب نتاع شاورما اللي يعطيها goût spécial، وفلفل كحل، ومغرف كبيرة خل، ومغرف كبيرة زيت، وتوم غبرة، واعشاب بونسيمه تتباع ولا زعتره اللي عندكم، وشوية نتاع ملح واوراق رند، ونخليه يتشرب. وناخذ مقلاة ونقليه، وننشف شوية سلطة نحتاجها، و les cornets نديرهم في الفرن غير يحكموا رواحهم و la forme نحيهم، نطليهم بالجبن ذائب ولا النوعية اللي عندكم، ماذا بكم نوعية تكون مليحة باه تجي بنين. وزدت ورقة نتاع خس وحشوه الدجاج، وغبيت شوية نتاع فرماج من الفوق. سهلة ماهله، على بالي كي تذوقوهم ما غادي تزيدو تبدلوهم، تجي grave في البنه. ولا عجبتكم الوصفة ما تنساونيش ب les likes، ونشوفكم في وصفه اخرى من وصفاتي. سلام.